مساء الخير ولا صباح الخير، على حسب ما تشوف الفيديو عاد. كنت جاية أتحدث معاكم في كلمتين. الأسبوع اللي فات سناني وجعتني، ودروسي كنت فيه درس كنت حاشياه من سنتين كده، اتكسر الدرس ووقع اللي فيه. ورحت للدكتور قال لي كمان الدرس التاني الوحيد اللي ما فيش غيره، مع انه ابيض وشكله حلو، بس قال لي فيه تحتيه خراج كده وتعبني وخدت ايام صعبة قوي. الدروس والسنان وألمها الواعر قوي هيفكرني كده بحاجات بيننا وبين الناس. زي ايه؟ هقول لكم. الدرس ده اللي حشيته من سنتين تعبني قوي، وحاولت فيه كتير، وفي الاخر لصمته انا في نظر كده، هلصمه واحشيه علشان يكمل معاي. بس جه وقت وبرضه الحشو وجع. والدرس التاني اللي شكله ابيض وشكله جميل تحتيه وجع واعر، بس ما كانش باين. لما جيت احتكيت بيه بدأ يبان الوجع ويتعبني ويألمناني. زي علاقاتنا بين الناس، لما تكون العلاقة مش قوية ومش مؤسسة صح على الحب والاحترام والتقدير، أما تتكسر وتخرب وتبوظ. حتى لو حاولت انك تلصمها وتحشيها حاجات وتلصم فيها عشان تكمل وتعيش، بيجي عليها وقت وما بتكملش وتتكسر وتنهار علاقاتنا مع الناس، لأنها مش متأسسة صح. ما فيش المحبة والاحترام والتقدير، مش من جوه، بتبقى علاقات كده مزيفة. وكمان درس الجميل ده الابيض وباين انه حلو وصحته حلوة، بس تحتيه وجع واعر. قبل ما احتك بيه بدأ يبان. زي العلاقات اللي بيننا وبين الناس انها باينة انها حلوة، والناس باينة انها هتحبك، والعلاقة باينة انها قوية وجميلة وكلها حاجات حلوة، بياض، نية، والكلام الحلو المزوق. لكن في أول خلاف وفي أول احتكاك بينك وبين الناس يبان الوجع وتبان كل حاجة مؤلمة. نفس الحكاية علاقاتنا لو ما كانتش متأسسة صح مش هتكمل، كلها تزييف وكلها حاجات هتبان في وقت الشدة. أسسوا علاقاتكم حلوة، خلي المحبة والاحترام والتقدير يبقى صح من جواك ونابع. وخليك عارف إن مهما كان تمثيلك على الناس بالمحبة ولا تمثيلك على الناس إنك حد كويس، اللي جواك هيبان. أسسوا علاقاتكم حلو بالاحترام والحب والتقدير والتفاهم، وحبك للخير للناس وحبك لغيرك، وتمنى دايما الخير لغيرك علشان العلاقات تبقى مؤسسة صح. وقت الجد تلاقي الدنيا تستحمل معاك وتعيش، مش تلصم فيها ولا تبقى علاقاتك مزيفة. وساعة الجد تشكي من الألم بتاع الناس ووجعهم. أها، كلمتين قالتهم سعدية معاكم في ساعة الدهرية. خلي بالكم من سنانكم، قصدي خلي بالكم من علاقاتكم، وخلي المحبة هي تبقى أساس عشان تكمل. وخدوا النصيحة دي من خالتكم سعدية. تقعدوا بالعافية. سلام.